والله لا اعمل عليكم هجمة مرتدة. هات الاول، اللي بعده يا اسطى، الثاني، اللي بعده الثالث. الله الله، ايه الحلاوة دي يا عم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم اخواني؟ ان شاء الله تكونوا بخير. قبل ما احكي اي شيء يا شباب بدي اشكركم، وصلتوني 2000 مشترك، شكرا شكرا كتير كتير لكم. وبدي اشكر كمان الناس يلي اجت من الفيسبوك ودعمتني، عن جد شكرا كتير لعندكم. وصراحة انا خجلان منكم، يعني لازم حاليا بما انه وصلت 2000 مشترك اقل شيء اشحن لثلاث اشخاص ال battle pass، بس صدقوني اخوكم مفلس. يعني انا تقريبا صار لي شهرين مالي شاحن لنفسي ال battle pass، فمشان هيك اعذروني اعذروني. وان شاء الله يعني مع الايام اكيد يعني ما راح اقصر معكم، اكيد راح اشحن. يعني انا من دونكم ما كنت وصلت هذا الرقم، فمن واجب علي انه اشحن لكم. فان شاء الله مو هلا، مع الايام ان شاء الله بوعدكم يعني. وبس يا شباب برجع بشكركم، وهلا بترككم مع ال gameplay بمشاهدة ممتعة. انا مش زعلان والله، انا مش زعلان يا عين علي من البداية يا عم، من البداية عطية. ولا رد عليكم الجولة الأولى. ابلع يا عم، ابلع يا باشا. شو عم تعمل يا حباب؟ ترى الكامبرا هاي ما حلوة. تعال حبيبي، تعال تعال، وين بدك تروح يا معلم؟ هلا والله يا عيني، صوت ال headshot يا اخي، صوت ال headshot صوت تاني والله، صوت تاني يا اخي. يا عم ابلع يا عم، لا تعذبني يا عم، يا مش محترم. الله، اعطوني صفقة على السريع يا باشا. بس يا عم كنت هتموتني يا عم، عيب عليك، بصور لليوتيوب يا عم. والله اسطورة عاش. والله خمنت مكانه تخمين، والله تخمين يا اخي، الله على الذكاء، الله. يا ساتر يا ساتر يا رب. الله، جبت لكم الجولة يا اخي. ماشي بنور الله، ماشي ادعي وقول يا رب. الله، لن تكتمل فرحتك. لا تكمبر يا عم، لا تكمبر بهذا الشباك، حفظته والله يا اخي. لا تسرق مني ال kill، حرام، عم صور لليوتيوب يا اخي. ختام سعيد لك، عاش، GG.